طبعا احنا الآن وياكم داخل المسجد، وحنشوف كيف يتم آلية التوزيع، بحيث أنه توضع كل عبوة أظن على مكان للصلاة. وش الآلية وكيف تنطلقون منها للتوزيع؟ طيب، بدايتنا مع الصفوف الأولى يتم وضع كل عبوة على كل نقطة بهذا الشكل. نعم. طبعا مع التقيد بلبس الكمامة والقفازات في توزيع العبوات. طيب، بعد هذه المنطقة وين يتم أخذها بالتدريج صف تلو الآخر، بقية أي وصولا إلى بقية المسجد النبوي. نعم. طيب، خلينا نتكلم عن الأعداد وآلية التوزيع وفرق التوزيع أيضا داخل المسجد. طيب، الأعداد اليومية في الروضة ومر السلام صلى الله عليه وسلم وصاحبه رضوان الله عليهما بلغت أكثر من 10,000 عبوة يوميا على مدار اليوم، شامل الزيارة والصلاة في الروضة والصلوات الخمس. طبعا هنا فرقة مخصصة، وفي التوسعات فرقة مخصصة، في كل توسعة فرقة مخصصة وموظفين مخصصين لهذه الخدمة.